اسمعني مليح نقول لك، كثرة المداصرة تخرج العيوب، وكثرة النسا تفرغ الجيوب. النفس المؤمنة تغلط وتتوب، والخبيثة جرة تلقط في الذنوب. اللي خانوا ذراعه يقول بيا المكتوب، حاصل في قوته حقه مسلوب. يقول لك يطيح النسر سرادك تعفس عليه، ويموت السبع ضبوعة تفرح بموته. يطيح الذيب الكلب تستشفى فيه، وكي يطيح الراجل الاول اللي يعفسو خوته. عمرها كرش البلارج لا تبقى فرغانة، مادام الواد خاوض بتنقز الجرانة. وعمرها ما تتستر المرأة العريانة، مادام لحمها رخيص على القش والكتانة. وعمرها الرجلة ما تشوف الراحة والهنا، مادام أشباه النساء عندهم حق معانا. شحال من واحد جيعان ومخلوع حشاوها له بالخبز البايت، قالوا له هذا pâtisserie خصوه الشموع. وشحال من واحد راح للطبيب لقى روحه ما يغنيش، ومرته كل عام تولد وما تراطيش. وشحال من واحد تمسح فيه الموس، باعوا له قش على اساس جديد وهو ملبوس. الله يهدينا.